سيدي، أنا ربيت بعائلة مشتتة. أبوي كان يدخن كريستال وأخوي هم، فأنا تعلمت من يمهم. أبوي كان يجبرني أدخن ويا كريستال. سيدي، وراها خلوني اخذ الحبوب وابيعهن للبنات بالمدرسة مالتي. سيدي، كنت اشوف البنات منو دايخه، اروح وانطيها حبايه، اقولها هاك خذي هاي وراح تسوي زينه، واظل كل يوم وياها انطيها حبايه ببلاش لحد ما تتعود عليها، ونوبه اظل ابيع عليها. سيدي، البنات ورا ما تعودن ظلن يطلعن من البيت بحجة رايحات للمدرسة ويرحن وياي للبيت يدخنن ويا ابوي. ما حد لاحظ عليكم ولا حس بيكم؟ لا سيدي. منين كانوا يجيبون الفلوس؟ سيدي، اكو بنات كانوا يبوقون من اهلهم، واللي ما عندهم كانوا يروحون وياي للبيت يمارسون ويا ابوي ويعطيهم ببلاش. فمرة من المرات كانت اكو بنية ماخذة جرعة زايدة، وابوي ظل يمارس وياها وماتت بايده. ومن سألت ابوي عليها قال لي راحت لأهلها، بس أنا أدري بها ما راحت لأهلها لأن ما شفتها طلعت من البيت. بعدين عرفت هي ميتة بيد أبوي، وأبوي ماخذها بالسيارة وذابها بالهين.